السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وهذه سلسلة دروس تاع المبتدئين تاع تركيب chambre froide positive. راني راح نبدا من ال tableau، ال montage تاع les groupes، ال montage تاع ال panneau، نتقلع ان شاء الله باذن الله. هذه سلسلة ان شاء الله راني بديتها جديدة وتبعونا فيها، قادرة تطول شوية parce que على حساب الخدمة وعلى حساب المونتاج نتاع les vidéos. وبارك الله فيكم ونكملوا الدرس تاعنا. اليوم ان شاء الله راح نخدموا واحد ال tableau commande للناس المبتدئين تاع chambre froide positive، نديرو بال schéma، وهذا هو ال design ان شاء الله اللي راح نخدمو به. donc عندنا les embouts، هذا هما les embouts اللي نخدمو بهم. Bon، عندنا les borniers اللي كنا نحكيو عليهم، les embouts على كل les diamètres. Bon، عندنا هنايا les lampes de signalisation، les voyants lumineux، عندنا هنايا les numérotations تاع les câbles، les numéros و définition نتاع les phases ب l'alphabet. Bon، عندنا un disjoncteur 4 pôles اللي يركب في l'oreille. Donc la chambre هذه فيها تقريبا 4 امبير ولا 5 امبير، هذا 16 امبير. عندنا un thermorégulateur positif، هذا هو thermorégulateur positif باش نركبوه. واش عندنا؟ Bon، عندنا les relais phase، عندنا les relais phase ها هو ثاني باش نديرو في الطابلو تاعنا relais phase. وعندنا le tableau commande، هذا هو، هذا tableau commande en plastique مازال neuf جديد. Donc عندنا le tableau هذا هو، وعندنا les contacteurs، contacteur shunt هذا D9 parce que l'ampérage هنا عندنا 4 ولا 5 même pas. هذا هو. Bon، عندنا le relais، les relais thermiques. Donc هنايا عندنا خدمة تاع deux tableaux، كي نفتحوها هو طابلو هاوني، هذا هو. هذا هو اللي نخدمو فيه الطابلو، نديرو l'oreille oméga، نديرو على حساب عندنا disjoncteur relais phase، عندنا deux contacteurs، واحد الموتور، واحد ال ventilateur évaporateur، donc وواحد les borniers. هذا هو la platine نتاع الطابلو اللي نخدمو فيها الطابلو تاعنا، ومن بعد كي نكملو نركبوه. Donc نخدموه ان شاء الله بالواحد. Donc اول حاجه هنا نديرو ال thermorégulateur. Donc نشوفو الطابلو تاعنا، ندورو هكذا، normalement هكذا هكذا على حساب هذه، على حساب هذه باش تكون الكتيبة هكذا واحد ما يقلبوش، فهمتني؟ هو هذا تقدر تركبو هاك، تقدر تركبو هاك. Donc حنا على حساب الكتيبة هذه باش ما نقلبوش راه نديرو thermorégulateur وين نتحلو gauche، من la droite la gauche، من la droite la gauche بحال هكذا. Donc هذه هي ان شاء الله البديه تاعنا، ومن بعد نكملو ال cours تاعنا. دوك نثقب هادو ونركبو thermorégulateur، نركبو les lampes de signalisation، ونركبو ال commutateur اللي ما جبتوش برك نجيبو marche arrêt. OK، très bien. Donc هنا ثقبناها، ها هنا ثقبناها، وهنايا ال commutateur marche arrêt. Donc راح نركبو les lampes ونديرو commutateur marche arrêt. هذه هي، دوك نركبوهم ومن بعد كان نرجعو نكملو الدرس تاعنا. Donc نركبو thermorégulateur، donc thermorégulateur نركبوه هنا. Thermorégulateur، ركبوا les lampes. Donc عندنا اللومبا الفوقانيه نديروها لل relais phase، اللومبا الفوقانيه نديروها لل relais phase. Donc هادي امور ساهله normalement. هكذا ندير هنا ال relais phase en cas où. هادي نديرها relais phase، هادي la lampe تاع relais phase، ونزيدو نديرو لومبا تاع défaut compresseur، نديروها تحتها هكذا، باش les défauts نديروه من فوق. و les verres نديروهم تحتهم. Donc هكذا، c'est que tableau صغير puisque ما عندناش فيه حوايج بزاف، هذا عندنا حوايج صغار. Donc هذه هي هكا، نزيدو هذا lampe vert هكذا. هكذا انا نديرهم ligne وحده باش انا نديرهم ligne وحده باش الاخرين كي نجي نستفهم هكذا finition تاع الطابلو تجي مليحه. Donc هذا هو، ومن بعد نكملوا le cours تاعنا. OK، très bien. Bon، هانا ركبنا هذو، ركبنا ال commutateur هذا. OK، دروك هكذا راه فارغ، ها من هنا كاع راكبين. Voilà، ندورو الكاميرا. Voilà، ها من داخل كاع راكبين. درك نبريباريو la platine تاعنا، نبريباريوها نديروهم كاع ligne وحده هكذا هكذا باش يجوا les fils مع بعضهم هنايا هكذا، ها هكذا، ونزيرو les voyants très bien هكذا. ها هو هنا الاخرى تاعنا. Donc هذا ça y est. Donc واش نبداو نوجدو تاعنا ال tableau، ça y est. Donc لازم نوجدو la platine هذه لازم نوجدوها، la platine نوجدوها تاعنا، نديرو les rails oméga ومن بعد نكملو ال cours تاعنا. Voilà، très bien. Bon، السلام عليكم. Donc انا وجدنا la platine هذه من المبتدئين، هذا الشيء ما راه المبتدئين، الناس اللي بداو جدد تعلموا ال froid جديده. Bon، هذا مكان. Donc جونا واحد les chambres سما خفاف الاخرين. Donc هاي la platine، هذه هي la platine، هاي وينه خدمناها، ركبنا الاخر disjoncteur، ركبنا الاخرين. Bon، واش كاع راه في ال schéma رانا درنا. Bon، هذا هو ال schéma اللي خدمناه. Bon، نركزو فيه برك، نعاودو نريقلو فيه شويه برك. Attends، هذا relais phase اللي قلنا ليه، هذا thermorégulateur، parce que les thermorégulateurs اللي عندنا positif. Donc symbole هذا سما positif، فيه غير ال compresseur، ما فيهش défrost وما فيهش ال ventilateur. Donc اليمونتيوه برك. Donc ال neutre، donc نجيبو ال neutre لل relais phase، neutre لل relais phase نجيبوه من تحت، voilà، ونجيبو ال neutre لل thermorégulateur. Donc نجيبوه هنايا، OK، هكذا. Donc هذا تقريبا درك عندنا la phase مازال ما جبناش deux، نجيبو une phase من هنا toujours من تحت ال disjoncteur هكذا. هكذا نعاود نجيبوها هنا تولي هنايا، voilà. Bon، عندنا. عندنا هذا نسموه F disjoncteur، هذا sur rail F، هذا هو. وعندنا les contacteurs تاعنا نسموهم في les bobines K1 K2 K1 K2 K1 K1 K2 K1 K1، هذا K1، نزيد واحد K2. Donc هذا نكوبيوه copier، نديرو coller باش نجيبوه هنايا نتاع ال compresseur K1، وهذا هنايا نتاع ال compresseur نديروه هنايا في الاخر تاعو. Bon، نزيدو نسميو الاخر K2. K2 نعاودو نسميوه كيف كيف، نعاودو نكوبيوه قبل باش نديروه في la bobine. Donc هذا نجيبوه la bobine هنا نحطوه، والاخر ندوه هنا باش نعرفو بلي K1 تاعنا ها هو. Voilà. Bon، هذا بالنسبة للتسميات. مازال نزيدو نسميو les relais تاعنا، نديرو RT1، RT1 هذا هو، ها وين ال relais نسموه RT1 تاع ال compresseur. نزيدو نسمو نجيبو واحد اخر ثاني RT2، RT2. Voilà، هذا RT2. Donc سميناه. وهنا نديرو تاع on off، نزيدو واحد on off، on off، on off، هذا اللي راه عندنا في ال tableau. Donc سمينا كاع الاخرى اللي يروح la lampe، هذا سميناه M4. Donc تقريبا les lampes، دوك نريغلو le schéma ونكملو ان شاء الله. Bon، normalement هذا هو ال schéma، راني كاع خدمتو درك هكذا، لكن ها وين كامل خدمتو هكذا. Donc عندنا 4 pôles، هذا disjoncteur 4 pôles. من بعد من ال quatre pôles راح نروحو les contacteurs تاعنا بزوج، واحد تاع الموتور وواحد تاع les ventilos. Donc من الاخرى نعاودو ندخلو لل relais، من ال relais نروحو للموتور، هذا normalement الاخر. Donc deuxième contacteur ندخلو ال contacteur، من ال contacteur ندخلو ال relais، من ال relais نخرجو نفوتو على les bornes، puisque هذا راح الخيط هذا راح يروح l'évaporateur، يروح الموتور 200، puisque l'évaporateur 220 يروح للموتور تاع l'évaporateur. Donc هذو هما. ومن هنايا عندنا la commande، عندنا ندخلو ب la phase deux، كيش ما كيما الاخر تشعل اللومبا الحمراء عندنا problème، ما عندناش problème يبالونسي ال contact هذاك هنا، يروح من ال courant نفوت لنا على ال on off commutateur، هذا اللي رانا نشوف فيه. ومن بعد نروحو ندخلو نشعلو ال thermorégulateur تاعنا، نشعلو عنده la phase و neutre، la phase تاعها وال neutre. دقيقة هذاك باش راه راه بخيط واحد. Bon، 220 شعلنا الاخرى ventilo الاخر، وعندنا la ligne تاعنا L، هذا من L نجو نفوتو ندخلو les relais تاعنا، ندخلو les contacts fermés، ندخلو les contacts ouverts، في زوج ندخلو كاع نربطوهم، ومن بعد نفوتو ما كان والو نخرجو من ال relais ندخلو la borne، من la borne نروحو لل pressostat، من ال pressostat نجيو ندخلو la borne، من la borne نجيو لل contacteur. هنا كيف كيف من الجهه الاخرى ثاني كيف كيف، ما عندنا والو في الموتور تاعنا يكسيتي ال contacteur تاع ال moteur ventilo. Donc normalement هذا ال schéma مبتدئين يعني خفيف. الاخرى هذه borne اللي زدتها ال neutre، كاش نسحقوا ال neutre في ال groupe ولا هاني درت neutre en cas où نلقاو الموتور تاع ال ventilateur تاع ال condenseur نلقاوها 220، لازم نستعملو هذا ال neutre باش ندو phase منا من الموتور ونديرو ال neutre باش يقلنا لنا ال ventilateur. Normalement هذا واش ال schéma تاعنا. Donc دوك نمبريميوه ونروحو نابليكيوه. Donc نامبريميو ونروحو نابليكيو. هنايا voilà، donc هذه هي la platine. Donc عندنا normalement deux tableaux باش نخدموهم. Donc راني وجدتهم كاع مع بعضهم، même la platine deuxième راهي واجدة، هاي وينه، هاهي platine deuxième. Donc حنا رانا نحكيو على وحدة برك. Bon، هنايا باش نخدموهم les embouts، عندنا pince à sertir باش نسيرتيريو بيه. Donc هذا ال relais تاع ال tableau deuxième. Donc schéma هنا خرجناه اللي كنا نديرو فيه، donc ما يبانش هكذا شويه مليح، normalement هكذا راه يبان. ها هذا هو ال schéma، راه بالمقلوب، دقيقة، ها هو ال schéma، ها هنا خرجناه بالورقة. مخطط كهربائي غرفة تبريد موجبة، bon خاص بالمبتدئ. هاي la date. Donc هذاك ال schéma اللي درناه في ال micro logiciel هنا خرجناه هنا. Donc هو نابليكيوه على هذا الاخر، الطابلو اللي راحنا نخدمو به. Donc زيد نجيب لكم طابلو، شوفوا كيفاه خرجناه. Bon، ها هو الطابلو تاعنا، ها هو هنا انا خدمناه. ها وين ال tableau؟ ال tableau ها كامل، شوفوا هنا باش يبان مليح. طابلو صغير، ها فارغ، مازال ما درنا فيه والو، ها هو الداخل. Donc نعمرو la platine، بعد ندخلوهم، بعد نريليو la platine مع هنا مع ال façade تاع الطابلو. كاين des lampes، كاين marche arrêt، كاين thermorégulateur. Donc هذا هو اللي ان شاء الله نخدمو.